مشاهدي مطبخ الديدي، اهلا وسهلا بيكم. ايه رايكم النهارده نعمل مع بعض الفراخ المحشيه بالفريك؟ يلا بينا. فرخايه، فريك، بصل، زبده، ملح، فلفل، بهارات فراخ، وزيت. هننزل بالزبدة والزيت، هننزل بنص كمية البصل، هسيبها على النار وتعالوا نشوف بقية البصل هنعمل بيه ايه. هنجيب الفرخاية، هناخد شوية من البصل وابتدي اتبل بيها الفراخ، شوية الملح وشوية فلفل اسود، بهارات، وابتدي اتبل بيها الفراخ ما بين الجلد وما بين اللحم، وهسيب الفرخة على جنب دلوقتي. البصل الباقي هحط عليه شوية ملح، شوية فلفل اسود، ودول هستخدمهم بعد لما هحط الفريك. هننزل بالفريك شوية ملح، شوية فلفل اسود، والبهارات، بالبصلة النية اللي بالملح والفلفل. هننزل بالمية المغلية، وده شكل طبق الفراخ اللي بالفريك. يا رب يكون نال اعجاب حضراتكم. لمزيد من الوصفات ما تنسوش تدوسوا سبسكرايب على مطبخ الديدي.